Coucou tout le monde, j'espère que vous allez bien. اليوم جيتكم une nouvelle recette ألا وهي la dorade au four بالشرمولة. الشرمولة à ma façon bien sûr. واش عندك في الدار فوالا. دي فوا نديرو une recette لازم نتقيدو بسيغتان شوز، لازم نديرو هذا ما كانش في الدار، هذيك الحاجة المومو هذيك ما كانش في الدار، نديرو واش كاين في دارنا. الوغ انايا الشرمولة تاعي كان عندي لو سيلري في الدار، عندي المعدنوس، ولو تان راس الجبل، اكليل الجبل بلوتو، راس الجبل مي فريمون نيمبورت كوا، اكليل الجبل. الوغ عندي 3 فصوص توم دو لاي. وشنو تانيت، نديرهم في الميكسور، ناخذ ميكسور و لا غارنيتور بيان سور نديرها شويه افيك دي ليغوم، ندير البصل، ندير الطوماطيش، ندير الفلفل، البوافرون، ندير كان عندي شويه تاع لا سالاد تاع البارح، لا سالاد دي بوم دو تير، دي كاروت، و فوالا دي كاروت اي تو سا، درتهم باش نديرهم كوم غارنيتور لا دوراد تاعنا. فوالا جو كومونس بار عفوا ندير لو سيلري، الثوم هذاك، اون فeuille دو لوريي بيان سور، فوالا ندير لو تان، الكليل الجبل فيه، et je mets un peu d'huile, un peu de sel باش لو ميكسور تاعنا يمشي، ونزيد لها quelques gouttes d'eau، enfin quelques gouttes d'eau، ندير واحد 2 à 3 cuillères de l'eau à l'intérieur، ملعقتين او 3 ملاعق صغيره تاع الماء، باش برك تدور لي لو ميكسور يمشي، باسكو هكذا بلا ما ديري له الماء ما يمشي لكش لو ميكسور تاعك. وندير الفلفل كحل، ندير له فلفل كحل، لو بواسون يحب بزاف الكمون، ندير كمون، ندير معلقه صغيره كمون، معلقه صغيره فلفل كحل، ندير سكنجبير، نحب السكنجبير في البواسون، في كامل الماكله نحب السكنجبير، ندير له تاني سكنجبير، وفوالا نخلط حتى لا تكستور تاعو تولي ليس. و je prends un saladier و جو مي هذاك الكونتوني تاعي الشرموله تاعي في هذاك لو بول، ونزيد لها 2 معالق تاع الويل، تاع الزيت، دو بريفيرونس يا البنات نديرو l'huile d'olive. L'huile d'olive, c'est la meilleure huile bien sûr pour ce genre de شرمولات وكامل. اذا ما عندكش تقدري ديري l'huile de table نورمال. فوالا نزيد له شويه ملح، واللي يحب يدير الحار، باسكو انا مي زونفون بيان سور صغار ما ياكلوش الحار، ما نديرش الحار. ندير ان كويير اسوب تاع الخل، فوالا ان كويير اسوب تاع الخل. قلت لكم اللي يحب يدير الحار كاينين هادوك، يدير واش يحب، يدير الهريسه، ولا يدير درسه ديريكتومون، يبريبار درسه يديرها. مي انا اليوم درت ان شرموله هكذايا اما فاصون، elle n'est pas piquante. Voilà, c'est comme le piston en fait. Voilà, نقطع le poivron des petites rondelles هكذايا. يا البنات حبيت برك نفتح قوس في هاد لا فيديو. جي في فيديو دو وحده يوتيوبوز، جيجي ستار، من جايه، يعني انسانه نحبها بزاف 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 والله، غير انسانه محترمه، وما نحبش نهضر على هاد الحوايج، مي سما فريمون يعني سما فريمون شوكي، يعني الناس ما يحبوش واحد ينجح، لازم هما برك اللي ينجحوا. مي بوركوا درت اون فيديو اون ستوري، رحت لا بوست باش تدفع دراهم تاع المشتركات ديالها، باسكو دير جيف اواي هذاك شاك فوا افيك القنوات الصغيره.
وقالوا لها ils l'ont signalé اليوتيوب بعث لها avertissement باش ينحيوها لا ستوري هذيك وكامل. مي بوركوا يعني بوركوا لازم يوتيوب هذا لواحد برك ولا لزوج ولا ثلاثة؟ نو، يوتيوب هذا قاع الناس، والرزق على الله كما يقولوا، ربي سبحانه هو اللي يعطي الرزق. شاكان سا بار، شاكان واحد يخدم على روحو ويخلي هادوك اون بلوس. قالت المسكينه، قالت باللي سي لي شان دوطخ شان كبار هما اللي سينيالو فيها. نقول لها معليش، ما ديرش عليهم، راكي تخدمي كونتينيو كوم سا، عندك لا بون هيمور، وما شاء الله عليك، الحمد لله، يعني تديري محتوى مليح كيف كما يقولوا محتوى محترم. الوغ فازي كونتينيو. نقول لك بون كوراج بور توا، مالغري ما نعرفكش بيرسونيلمون، مي نقول لك بون كوراج بور توا. راكي تهبلي ما شاء الله. فوالا نكملوا قلت لكم قطعت لا طوماط تاعي دي رونديل، لو بوفرون تاعي دي رونديل. فوالا ندير لو بوفرون تاعي وندخلوه في الشرموله تاعي كامل. واش عندي ندير لهم شرموله بيان سور ميم لا دوراد تاعي. نكملوا هكذايا اعزائي المشاهدين، نديروا كامل الشرموله هذيك لا غارنيتور تاعنا كي فا اكومباني لا دوراد. نديروا ميم بور لا طوماط. ودوكا جو في بروندر البصل، حبه بصل، ونقطعها دي رونديل، نقطعها على شكل دائره، دوائر كما تحبي، رقيقه، كبيره، ولا كما تحبي، وعلى حساب افراد العائله. تقدري ديري 2 دوراد ولا 3 دوراد. انايا اوني با رانا في 4 برك. الوغ والله يا البنات، ميم انايا ما ناكلش الحوت، جو سوي اليرجيك او بواسون. Alors نطيبو pour mon mari, pour mes enfants. انايا je peux pas manger du poisson، وكلش اللي كاين في البحر ما نقدرش ناكلو. تسمى تو سكي دون لا مير ما نقدرش، شويه اليرجيك. مي نغسلو نطيبو نورمال كيما كامل الناس، جوست جو با المونجي. كما قلت لكم، لا نديرو البصل تاعنا داخل لا شرموله هذيك. جبت ان بلا، البلا اللي عندكم في الدار بيان سور. جو برون ان بلا، ندير دابور طبقه تاع البصل كقاعده اولى هكذايا نديرها. هكذا نزيد دوكا لو بوفرون تاعي. ولاكومبانيومون البنات يبقى اختياري. انا اليوم درت لكم لاكومبانيومون هذا البصل، البوفرون، شويه دي بتيت بوم دو تير، دي بتيت كاروت اي تو سا. وانتوما ديروا اللي حبيتو، واحد يديروا الروز، واحد يديروا كيما حبيتو. لا بروشين فوا ان شاء الله نديروا الحوت في الفور افيك دو ري. تسمى لاكومبانيومون اون فا شونجي ان بو. فوالا لا طوماط تاني ندير لها لا شرموله تاعي. ندير له اون فات كيما il va être la dorade تاعنا sur un lit. C'est comme elle est sur un lit de légumes bien sûr. ما تنساوش لي في لي كومونتير، لي لايك، وما تنساوش لا كلوش هذيك. كي ديروا ابونمون يفو اكتيفي لا كلوش باش يوصلكم كل جديد. على بالي قصرت شويه، على بالي بلي ما نديرش دي فيديو طول طون وكامل، جو سي مي لا غالب كان عندي ظروف صحيه وما قدرتش نكون يعني اجور افيك فو. سمحوا لي ميزابوني، سمحوا لي فريمون والله، غير يعني ظروف قاهره ما نقدرش
ما قدرتش نفيلمي ولا ندير ولا هكذايا. قلت لكم سمحوا لي. اي جو دي ميرسي بور لي نوفو زابوني، مرحبا بكم في العائله، ان شاء الله تكبر وتكبر. فوالا البنات دوكا جبت لاي وقطعته رقيق، خليت وحده ثوم، ومن بعد ندير افيك لو كوتو داخل لا دوغاد ندخلها الثوم هذاك هكذايا. هذه ما حبتش تدخل باسكو في الراس، مي دوكا تدخل ان شاء الله. فوالا نزيد لها شويه افيك لو كوتو وتدخل داخل هكذا. il donne le goût à la chair du poisson، vraiment elle donne du goût. ونقطع تاني اون ترونش دو سيترون، ندير لها دي بتي ترونش، ندخلها داخل لا دوغا تاعي، ونزيد لها ندخلها داخل الراس هذيك تاعي، نزيد شويه لو تان من فوق هكذا. فوالا ندخل القارص هذاك نديرلو داخل كما تعرفوا كامل. لو بواسون يحب بزاف القارص هكذا. ونغطيها بيان سور بالالومنيوم الفوق باش طيب افيك لا فابور هذيك تاع الالومنيوم هذايا، يدير لها لا فابور وتطيب بيان، ما تحرقش. كما تعرفوا لو بواسون ما لازمش لابو تاعو تتحرق باسكو لي فريمون ديليكات، اون شير كي فريمون ديليكات، ما تقدريش تحرقيها ولا هكذايا. نديها الفوق à 250 degrés ولا 200 degrés ولا 180 degrés، لو فور اللي عندك في الدار بيان سور. وبيان سور اذا ما عندكش هذاك تاع المروحه ديري كي طيب تحت قلبيها ديريها في الفوق. فوالا اعزائي المشاهدين، لا دوغاد تاعنا اليوم راهي وجده طايبه وجده، والريحه راهي تهبل مالغري كو جو مونج با لو بواسون، مي الريحه راهي تهبل. Voilà, les légumes تاوعي ils sont cuits, ils sont bien cuits. La dorade تاعي bien cuite. La chair تاعها elle est vraiment tendre. Ok, mais c'est vraiment très chaud. Sinon je vais me brûler là. C'est vraiment très chaud. وهنايا نقول لكم j'ai dressé la dorade تاعي في طبق التقديم، ولا garniture bien sûr راكم تشوفوها سي لي ليغوم هذوك اللي درتهم dans une petite assiette. la dorade تاعي راهي هنايا avec القارص ودي بتي مورسو دو بان باش تاكلوا. شهية طيبة للجميع. وندير لكم ان شاء الله بهذا الطبق نوري لكم دوكا لو ديكوباج دو لا دوراد اللي دارو مو ماري راجلي، الى ديكوبي لا دوراد ليكم. ان شاء الله ندير لكم فيديو واحد اخر نحتفظ به باسكو فيديو ام تي بو كبيره، ما حبيتش نكبر الفيديو هذه بزاف. ان شاء الله نديروا لكم dans une autre vidéo. voilà le résultat تاع الديكوباج دو لا دوراد. نقول لكم شهية طيبة للجميع. بيزو بيزو بيزو، نحبكم بزاف، سلام.